السلام عليكم، كي داير الاخوان؟ كلشي بخير هانين؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في قناة Bird Song تغريد الطيور. ان شاء الله اليوم تولعوا بواحد التعليق. تحية لواحد الاخ اللي كان دار واحد السؤال في واحد التعليق على ال double tuyau، وان شاء الله اليوم نتقاسموا التجربة ديالنا معكم، ونتمنى يستافدوا فيها الاخوان. واللي عنده شي تجربه ولا شي حاجة ما كرهناش يكتبها في التعليق، لان التعاليق مهمين الاخوان. ملي كتكتبوا لنا في التعاليق كنعرفوا كيفاش نتولعوا، موضوع كيجبد موضوع. ان شاء الله اليوم نتولعوا بال double tuyau، وكنعرفوا ال double بالحق القفل ال tuyau. اخوان اللي ما كيعرفوش شنو هي ال tuyau، هو واحد القفل اللي اكثرية كيخدموا به الناس اللي كيحفظوا مالاغا، ولكن حتى الاخوان ديال الودانيه كيخدموا بال double بال tuyau. بقات لي انا فمي double tuyau double. حتى الاخوان ديال الودانيه كاينين البعض اللي يخدم بال tuyau. انا خدمت بها في واحد الوقت، ومن بعد بقيت وليت كنخدم كنعتمد اكثرية على الباتي، لان هذا واحد الموضوع ان شاء الله شي نهار حتى هو ونجبدوه. نتمنى شي واحد يكتب لي شي تعليق عليه ويجبدوا لي. ملي كيكونوا التعليقات كن نوجدوا للموضوع، اما ملي تيكون ندوي بحال هكايا ما كتزيدش تبدا تدخل من هذا الموضوع لهذا الموضوع باش نبقاو غاديين في موضوع واحد. ال double tuyau الاخوان كاين عندها اسباب، كاين عندها اسباب، وان شاء الله هذوك الاسباب هما اللي غنتكلموا عليهم، وغنتكلموا على كيفاش نعالجوا هذوك الاسباب. ولكن دائما كيف كنذكر، هل مثلا فايت تكلمت على الامراض كنعالجوا السبب، الا ما عالجناش السبب راه المرض ما كيحيدش، كيبقى عندنا كيعاود يرجع. نفس الشيء في ال double tuyau. ال double tuyau لما عالجتيش السبب وعرفتي السبب ديالها كتبقى ثاني بحال كتكب الماء في الرملة. هذا الشيء اللي كاين. ان شاء الله ندخلوا للكمبيوتر ونشوفوا واحد ال fichier جهزته باش نكون هذاك الشيء واضح ومبسط، ونتمنى الاخوان يستافدوا فيه. يلا نمشيو ندخلوا لل PC وتبارك الله عليكم. اول شيء الاخوان نفتحوا البرنامج ديالنا هذا مزيان نيت باش يكون واحد بحال التذكير بهذوك واحد les options كنا تكلمنا عليهم، هذه كنحيدوها باش يكون التذكير نيت لهاد سميتو لهاد البرنامج ديال Audacity. الاخوان اللي مهتمين به كنفتحوا الملف. درت واحد الملف اللي ان شاء الله نبداو به. شوف سطح المكتب، شوف هنا هذا الملف هو اللي ان شاء الله غادي عطيت فيه واحد الامثلة اللي بغيت باش يستافدوا منها الاخوان. اهم شيء قبل ما نبداو من الاسباب، كاينين عديدة صراحة، كرهناش اخوان انا نتكلم على الاسباب اللي عندي فيهم تجربه وعرفتهم ولات مع اخوان بهم وهذاك الشيء. نتمنى الاخوان تما اللي عنده شي تجربه ولا شي حاجة يكتبها لينا في التعليقات، ماشي يعني هاد اللي غنقول انايا راه هما اللي كاينين وما كاينش من غيرهم ولا هادشي. راه اسباب كيف قلت عديدة، انا غنذكر بعض الاسباب. ما شفتوا هاد الطلق مثلا هذا سمعوه، غنسمعوه تولعوا به. تحية لصحاب مالاغا. بيشا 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 تي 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 tuyau. كيف قلت تحية لصحاب مالاغا. وكيف قلت الاخوان كاين اللي كيخدموا حتى صحاب الوداني كيخدموا بال tuyau، وهذه كتطبق هذه القاعدة اللي غادي نقول وغنتكلم على ال tuyau، راه كتطبق حتى على الباتي. راه ممكن حتى الباتي طيح في double batterie triple batterie، وهذه كاينوا عند الاسباب نفس الشيء، ما كيختلفوا حتى حاجة. ان شاء الله غادي نتكلموا عليها ونشوفوا السبب الاول. هنا كنشوفوا مثلا الهجين كيف تكلمت في الموضوع اللي فات كيكون 50% الاب و50% الام. كاين ممكن يكون من الاسباب الدم ديالو. الدم ديالو كيف كنقولوا دمه 50% كناري، كيكونوا عنده واحد السلوكيات اللي كيورثها وراثية من عند الام ديالو، ممكن تسبب ليه واحد السبب. اشنو هو السبب؟ كنا كما ذكرت تكلمت مثلا في التبتبيت، نعطيو مثال بالتبتبيت. عطيتيه واحد التبتبيت يكون شوية مشارك ولا قريب، ماشي بهذاك التزاوق، حاجة كنا نعتمدوا على التزاوق. علاش؟ لان التزاوق ملي كيشدهم الهجين، مثلا عطيتيه واحد التزويقه، نقولوا بلي ندوي بنمط مالاغا، ما ندويش هنايا طلق مالاغا، واكثريه صحاب مالاغا هما اللي كيخدموا بالتشيو، غندوي بنمط مالاغا. عطيتي مثلا واحد البلي بلي بلي، لاش شداه هوايا وقال بلي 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 بلي، تولي اغروده وكتاخذ بعين الاعتبار ويتخلص فيها عادية على حسب الدم ديالو. لا عطيتي هذاك التبتبيت شوية بلدي، يعني ماشي بلدي، يعني مقنيني بهذاك هو كيشد هذيك، قلت لكم كيرجعها تبرويل، واكثريه كياخذوا من عنده القرع ديال الشوك. لا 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 كنتي كتحفظ به كياخذوا من عنده، هذه راه كاع كيعرفوها الاخوان اللي عندهم التجارب، بغيت نعطيها للاخوان اللي بادين مبتدئين. قلت لك كيف كيشد هذاك التبتبيت كيدوبلو، ولا كيشد هذيك التزويقه بلي كيدوبلها بلي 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 بلي. نفس الشيء هنا في الاخير تياخذ قاعدة ديال التشيوه في الاخير ديالها، اعتذر، كيشدها وكيدوبلها. اما يدوبلها على هذا الشكل، شوفوا فيا كيفاش هنا راه درت copier وغندير عاود coller باش تعرفون، كتولي على هذا الشكل، كتولي هنا كتولي double تشيو تشيو تشيو، ويقدر يرجعها لك ال triple تشيو على حسب الدم ديالو. نديرو عاوتاني هنا coller، سمعوها غتولي triple تشيو. سمعوا الطرق، كاين راه هادي راه كاين هجين اللي كنسمعوه كيدوي على هذا الشكل. المشكل الاول، هذا السبب الاول، يعني ممكن يضرب لينا double تشيو، وبعض الاحيان ملي كيبدا يهيج ويبدا يصول وذا كيولي يدي لينا triple تشيو. هذه من الاسباب ديال الدم ديالو. ان شاء الله غادي نتكلموا على، حنا دائما غادي ندويو على كيفاش غتعالج هذا المشكل. السبب عرفتيه، كيفاش غتعالجو كيبقى سخرة الله. حنا غادي نقولوا التجربة ديالنا ونتقاسموا معكم، ولكن ما غاديش نضمن لك 100% غادي دير مع كاع الهجين وغادي تخدم معاه، لان اكثرية ديال المشاكل كنلقاوهم عند الهجين، والهجين كيبقى على حسب الدم ديال الام ديالو. راه صعيب باش نعطيك انا تجربتي تنجح 100% مع كلشي، تقدر تنجح معاك في هذا الهجين، ما تنجحش معاك في هذا الهجين، ولكن دائما كنتوكلوا على الله، كنقولوا نتمناو يعني خير، وكنديروا السبب كمان من عند الله. هذا الشيء اللي كاين، السخره من عند الله. حنا كنبقاو كنحاولوا كنجتهدوا. المشكل الثاني الاخوان اللي هو ماشي دم، تكون خطا من التركيبة. انا عطيت واحد المثال، دائما من تاخذ التركيبة اللي غتحفظ بها ولا خرج لك فيها المشكل، هو قبل ما يخرج المشكل خاص هاد النقاط تراجعهم وتكون بدرايه بهم، ولا ما عرفتيش تشاور مع اخ اللي كيكون يعرف ولا هذاك، لان ماشي كلشي كيعرف في الكمبيوتر. كنا كان يعني كتشاور مع صديق، راه كاين اصدقاء كثار اللي دابا تبارك الله ما شاء الله عليهم يساعدك. لا لاحظتوا هنا علاش شفنا هاد التشيوه هادي وهاد التشيوه هنا، راه كاين اختلاف، كاين اختلاف كبير كيبان واضح. انا وضحته انا، كاين بعض كيكون بسيط شوية، ولكن هنا راه كيبان لينا واضح. الا كانت الاخوان تشيوه مخالفة، تركيبه تلقى فيها جوج تشيوات ثلاثة، راه شفت انا فيهم حتى خمسة تشيوات، اربعة، ثلاثة، وحده ما كتشبه وحده. هذا من الاسباب يولي يؤدي لنا ال double تشيو وال triple تشيو. هذا هو سبب. كاين سبب ثالث، لان بعض الخطرات الاخوان مثلا ملي كتقول لي واحد التيوا كيمشي كي واحد التيوا، فعلا كياخذ التيوا على هذا الشكل هذا كيكبر. اعطيكم مثالات تشوفوهم، مثلا تيكبر هنا كيدير copier وكيمشي للطرف الثاني وكيجي مثلا هنا كيكبر مزيان. ملي تشوفوا هاد كيوحدها على هاد الشكل كيدير لها كل، كتولي تشيوا مثلا موحدة. يقدر ينقص هاد شوية اللي زادو هنا يدير ليه delete بحال هكايا، كتولي مثلا هنا كنشوفو تشيوا موحدة، ياك؟ اللي شافها غيقول لنا عمر دابا تشيو وحده، كيفاش علاش غيدير ال double تشيو؟ تشيو هنا ري تشيو. شنو كاين؟ يقول لي او دابا راه ولات سميتو اشنو كاين؟ غادي نشوفوا واحد النقط، ها هو واحد ال syllabe، هاد النقط هنايا صغير، ها هو سي، هادي كتسمعها بحال السي، كيخدموا بها الاخوان، كتساعد الطائر على ما يأديش لينا ال double تشيو. وعلى تجربه مثلا هنا كاينه السي، هنا ما كايناش، هنا تيضرب ري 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 تشيو، هنا تي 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 تشيو، كايناش هذيك اس تيولي كيدير لك ري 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 تشيو تشيو ولا ري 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 تشيو تشيو. يعني حاول ترد ليها البال، انا كنقولها لكم باش تردوا البال وتصلحوا بحال هاد الاخطاء هادو. كيفاش غادي نصلحها؟ نمشي مثلا نمشي لهاد التشيوه هادي اللي فيها هادي نوحدها مثلا على هاد الشكل، نوحدش كيف خدينا قبيلة التشيواو، ناخذ على هاد الشكل الاخوان وندير لها copier. نعاود لكم هاد النقاط باش تزيدوا تحفظوهم بالنسبة للاخوان اللي ما كيخدموش بزاف بهذا وغيبداو يخدموا به. كنمشي عاوتاني هنا ونعلم على هادي وندير ليها لصق هنا. لاحظتوها تزادت هنا، غنسمعوها الاخوان دابا. هنا لا لاحظتو هنا مشابه مع الطلق هذا 100%. هنا كنقولوا وحدنا التشيو. هنا كتسمعوا الصوت طالع، الطلق ماشي خو الطلق في الميزان هذا ما شي راه تكلمنا على كيفاش نقادوا الميزان، ولكن كنسمعوا هنا دابا تنقولوا نقدروا نقولوا شي عندنا وحده. هادو من الاسباب الاخوان ديال التشيوه. يعني بزاف اخوان تتكون عنده التشيوه تيقول لك انا واحد التشيوه ولكن بقى عندي المشكل. اشنا هو السبب؟ هو هذاك ال syllabe اللي قلت لكم عليه، هو هذا. انا كنكبر باش تشوفوا، هذا من الاسباب الاخوان. وكما كنذكر الاسباب عديد، وكنقول تحية لصحاب التعليقات اللي ممكن يكتبوا لنا شي سبب طاح فيه ما عرفتوش انايا، ما عرفتوش هذا، نزيدو نستافدوا مع بعضيات. هادو من الاسباب ديال ال double تشيو، وكيف قلت triple تشيو. وواحد النقطة كان ذكر لها الاخ اتفق لها، كاين واحد المغاطبات، هاد المغاطبات كنسمعوهم في بعض الخطرات في الهجين، اللي كتسمعو كيدير لك شي حاجة في l'entrée في الدخلة ولا كيديرها في الاخير، على حسب ما كنعرفوش شنو السبب ديالها. ملي نسمع هاد المغاطبه كتقول انا كنخدم بال cajón، كندير التركيبة قلبتها ما فيهاش مشكل، ولكن ما عرفتش المشكل والسبب مناش، وكيعاود يجيبها ليا وكنبدل هاجين دم ثاني وكيطيح في نفس المشكلة وما كنعرفوهاش. ان شاء الله غادي نطبقوا من بعض الاسباب ديالها. انا خديت هاد الطلوقه علمهم، هادو مأخوذين من تركيبه باش تعرفوها الاخوان، وبغيتكم. تستافدوا في هذه القضية وتعودوا تردوا البال، لان راه ذكرتها في تركيب الشريط. ردوا البال مزيان ما بين الطلوقه وكيفاش تتقطع وكيفاش كتمسح وكيفاش هذا. باش غادي نعرفوا هذا السبب، مثلا اي تركيبه باش تعرف بين هذوك لما كنتي بغيتي كيفاش تفحص التركيبة، كيفاش تفحصها. غتفحص مثلا double tuyau على tuyau موحدة على داك ال syllabe، ولكن هذاك العيب ديال المغاقبه كيجيبها ليا بين الطلوقه ولا في الاخر ديال الطلوقه، غادي نتكلموا عليها دابا. كنعلموا على التركيبة وكنمشيو لعقلتو تاثير volume. هنا فاش كنوحدوا الميزان، ومثلا هنايا راك عارفين ملي كندير ناقص مثلا جوج، ندير هنا ناقص جوج، قد ما كينقص الرقم كيعلى الميزان الاخوان بزاف الصوت، وندير ليه طبق. هنا غنشوفوا على ضروري ديروا بحال هاد الطريقة هادي وتكونترولي التركيبة ديالك كاملة، تشوف بين الطلوقه شنو. هنا ملي غادي يعلى الميزان غادي يبانوا العيوب كاملين، راه شحال من حاجة ما كنسمعوهاش. نرجعوا للتراجع ونديروا مثلا هنايا مثلا نسمعوا بين هاد الطلق وهاد الطلق. ما كنسمعوا والو الاخوان، ما كنسمعوا والو. ولكن كيف قلت لكم نمشي نعلم على التركيبة ديالي هنا باش كيفاش كنفحص فين كاين العيب، نعالج هاد السبب ونمشي ال volume وندير normalizza. كيف قلت هنا نختار واحد قد ما نقصتي من الرقم كيطلع الميزان ونقول له طب OK. لا لاحظتوا هنا ولات كتبان لينا واحد كيبان لك شي تغيير هنا، ما كيبانش خط واحد غادي، هنا كاين صوت، هذا كيعني صوت. كبر شوية باش تشوفوا الاخوان، هذا اخوان كيعني صوت. هذا هنا نمشيو نسمع، ما عرفتش واش غتسمع عندكم ولا لا. هنا نزيد مثلا ندير تأثير على هذا، نعاود ننزل مثلا ونسمعوه. شوف دابا لاحظتوها تسمع. هادو الاخوان الهجين راه قلت لكم راه ساهل كيحفظ يجيب الكلام، ولكن راه كيهز كاع العيوب. هذا راه عيب كيكون في التركيبة، لما رديتيش ليه البال. غنسمعوا هاد الاغروده هادي، غنسمعوها كاملة وغنسمعوا العيب ديالها. هنا هو غيقدر يلقي لك هنا وهو غيحيدو وغتولي على هذا الشكل ديالك، وتقول منين جاب المعطات. سمعت هذه راه كتحسب هو كيشدها وملي كيديرها بالجبح ديالو والاداء ديالو، راه غتقول منين جاب هذه. وهذا من الاسباب ديال هاد المغاطبات هذه. ان شاء الله دابا نتكلموا على كيفاش عرفنا السبب وعرفنا عرفنا الاسباب اللي كيكونوا. اشنو عرفنا كيف قلت هاد المغاطبه، هربت لي الكلمة ما عرفنا تحية لكم الاخوان عقبلوا علينا. عرفنا هاد المغاطبه هادي كيفاش السبب ديالها، وممكن تكون في البداية وممكن تكون في الاخر. ممكن نحن نحذفوها مثلا من هنا ونحطوها، نجيو لهنايا ونديرو لها كول. شنو درت؟ هادي هنا ندير قص من هنا ونحطها هنا مثلا ونهزها ونوليو نسمعو التأثير ديالها، نسمعوها ديرها جوج لأن هنا واحد صراحة بزاف. هنا باش تبان لينا واضح سوا نسمعو دور إخوان. هنا كي غيولي الطلق، سمعو سمعتو ديك. هذيك تجي. هادو راه كيتعتبروا من المغاطبات الاخوان، كيتعتبروا من المغاطبات، وممكن انت ما تسمعهاش في التركيبة وتجيك في التركيبة. هذا هو السبب من الاسباب ديال المغاطبات. وان شاء الله دابا نشوفوا كيفاش غادي نخدموا مع الهجين ديالنا ولا الطير ديالنا اللي جا، حتى ولاد العش كيطيحوا في هذا المشكل. ولاد العش الاخوان راه كيطيحوا حتى هما في هذا المشكل، مازال ولاد الشوك. نرجعوا من الاول الاخوان باش نفرق. كيف ذكرت هنايا، الا كان الدم ديالو كيفاش غادي نتعامل معاه. الا كان الدم ديالو بسبابو كيجيب ليا ال double تشي، ومني كيبدا يصول كاين الاخوان كنبداو نعرفوا كيفاش نخدموا مع الهجين ديالنا، ما نخليوش يصول ويهيج ويبدا اكزيستا. يعني ربما الاصوات التركيبة كتخليه اكزيستا ويبدا تابعه ويهيج، وهذاك كيطيح في هذا المشكل. التلفازه الاخوان، المكان فيه الضجيج، الضجيج راه تي اكزيستي الهجين ولا حتى المحني. يعني كنحاولوا نحطوه في بلاصة هادئة، كنسدوا عليه، لان الاضاءة راه تكلمت عليها، راه راكم عارفين الاضاءة راه ديما كنقول الهجين المحنين كيبغي الاضاءة، الهجين لا، الهجين كنعطيوه شوية تسدوا عليه. خاصك تقلب على كيفاش تهدأ هذاك الهجين ديالك ما يبقاش اكزيستي. لا تعرف السبب، لا كان سبب ضجيج كتحيدو من هذاك المكان كتحطو بمكان هادئ، لا كان سبب كان عريان والاضاءة راه كتسد عليه الصاك كدير ليه الظلمة، هادو من الاسباب. لا كان سبب ديال الكلام كتنقصو عليه، ما كتبقاش تخدمو ليه ويكون قريب منه ويكون بصوت مرتفع، كديروا ليه خطره خطره من بعيد، لان ضروري خطره خطره يسمع من بعيد. هادو هما كيفاش كنبداو نتعاملوا مع ال double تشيو ولا ال triple تشيو. وكاينه واحد الطريقة اللي كيستعملوها، وحتى انا استعملت واحد الوقت كنت درت حفظت مالاكا، اما دابا كنحفظ الويدانيه. كتعرف الطلق ولا كتعرفوا الوقت اللي كيبغي يضرب التشيو، كتهز مثلا شي عصا ولا شي معلقه ولا هذا، تيكون الطير تتكون جالس قريب منه، كيوصل لهذاك الطلق الله غير كيضرب تشيوه تشيوه، كتضرب ليه حتى قفز ولا شي حاجة كيتخلع وكيوقف، وبحال كدريسيه عليها كيولي كيتدريسا، كيوصل لهذيك التشيوه وكيوقف. هادو تا هما من الطرق اللي كيستعملوهم الاخوان وهادي. اما بالمواد عاوتاني، بالمواد كاينه المواد الكيميائية اللي كيبغي يعطي anti-stress، تيكون الطائر stressé ومجد، كاينين المواد اللي anti-stress كيعطيوهم، وكاين اللي كيستعمل الطبيعي. طبيعي مثلا الحامض، الاخوان اللي كيسميوه الجزائر بالقطيس ولا هذا الحامض، راه كنت درت واحد الفيديو ديال عرق السوس. عرق السوس تا هو الاخوان راه تا هو كيهدأ. اللويزه هادو كاع خدمت بهم. النعناع راه كنت دويت عليهم في هذا الموضوع، كتعطيه هادو باش الدم ديالو، لا كان هذا الدم ديالو هذاك الدم اللي مستريسي كنعطيوه في هاد الحوايج الطبيعية. وكاين المواد الكيميائية اللي على حسب انت واش متوفرين، اللي متوفر عندك واللي بالامكان ديالك، وكل واحد كتبقى نظرية ديالو. كاين اللي ما كيبغيش يعطي الكيميائي، كاين مواد anti-stress، وكاين الطبيعي كيف قلت، كاين اللي كيعطي الحامض، عرق السوس، اللويزان، النعناع. هادو مواد اللي كيخليو الهجين الا كان دمو سخون كيتكالما شوية. هذا من الحاجة الاولى. الحاجة الثانية كنا تكلمت عليها، راه غادي دويت على ملي كتقاد مثلا لقيتي المشكل في ال double تشيو وكتقاد السبب، يعني الا كان مثلا تشيوه ما موحداش او ما كانش هاد ال syllabe اللي ملي كنقول syllabe الاخوان مقطع اغروده. دابا نتكلموا ان شاء الله، قلت لكم غادي ندير المواضيع ديال التغريد. اغروده كتكون من، ممكن تكون من مقطع ممكن تكون من اكثر من مقطع. والمقطع عند الاخوان في الموالع في الاسبان وهذا كيسميوه بال syllabe، يعني تيكون واحد المقطع. دابا ان شاء الله نوضحوا هذه المسائل. هذا المقطع هذا ولا تشيوا تيكونوا خاصهم يكونوا موحدين، وانا كنصح يكون هذا المقطع مع التشيوا بهذا الشكل هذا. هنا لا صلحتي السبب، كيفاش غادي تبدا تتعامل مع داك الهجين اللي حفاظ لك هو هذا؟ كيبقى كيف قلت سخرة الله، كتحاول كيفاش يسكت. كاين طرق، كل واحد وهذاك اللي كيكون. الا كان في الاضاءة وسديتي عليه الظلمة يقدر كيسكت، ولا تبدل ليه المكان كيسكت وكيتكالما، كيبدا يقدر يدخل للبداله. كاين اللي كيحيد هذيك ريشه جوج من كل جنح، كيحيد ليه ريشه ولا جوج من هذا الجنح وريشه من جوج من هذا الجنح. كيجي القزيبه كيحيد مثلا الديل، كيحيد منه ريشه من على اليمين وريشه على اليسار، وكيسد عليه وكيبدل ليه شي حاجه. الهاجي كيسكت، كيعاود يدخل للبداله، وكتعاود تعطيه بحال كتبدا تخدم معاه تحفظو من جديد. حتى هذه طريقه كيديروها الاخوان وكتبقى سخرة الله. عندنا الاخوان هذه كيفاش الحل ديالها؟ نفس الشيء ملي كتعرف السبب هذا كدور على التركيبة ديالك كاملة، كتجي لهاد البلايص كاع المشكوكين، وكيف قلنا هنا كدير صمت، كتصمتهم باش ما يبقاش. تجي مثلا هنا ودير مثلا فين كاين عندك المشكل ودير ليها صمت، كتحيدهم، ضروري تحيدهم. لما حيدتيش هذا المشكل ما تحيد. واش كتحاول تحاول بحال التبتبيت ولا التيتان، ديما تنقول التبتبيت ولا التزاوق، حاطبهم ليه الطلق شويه. بحال مثلا نجيو لهادو ونديروهم مثلا قراب ليه شوية هنايا على هذا الشكل هذا، كيولي كيسمع مثلا قريبه التبتبيته وكيديرها entrée. والهاجين ولا الموحني كيبغي هاد الحوايج هاد، ديرها ليه entrée، هاو كيولي هو كيعتمد على بهاد الطريقة. ملي كيبدا جاي عاوتاني ملي كتسكتو وكتعاود تغطيه ولا كيف الطريقة ديالك باش يسكت، كتبدا تعطيه الكلام وكتصحح هاد الاسباب هادو وكتبدا تخدم معاه، وكيبقى السخرة الله. والله يسخر الاخوان، وتحية لكم وتبارك الله عليكم. تحية لكم الاخوان، تحية لكم، وكنشكركم على المتابعة الفيديو حتى الاخر. وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاخوان، لان هذا السؤال وهذه الاسئلة كتكون شائعة ويستافدوا فيها الجميع. وتبارك الله عليكم. واللي مازال ما دارش اشتراك في القناة يدير اشتراك معنا ويفعل الجرس، ومرحبا بكم كاملين، وتبارك الله عليكم الاخوان.